عقبال ان شاء الله عرضك الصبيان ان شاء الله عليك. ها مرتنا مقايف القميص ولا ايش القصه؟ والله نيالة ثاني يا ابو احمد لا هذا دكتور اسمع اصبر كلمته هاي في شارع النخل ونايم حرج ايش يا احمد؟ نعمل جو وين؟ ايوه مين حالك يا احمد؟ طرخونا يا ابو ابراهيم غندي خلاك كذا السنه الثانيه اعمل لك ايه صح؟ اسبوع ابو خليل
وين جربيها؟ هاي احمد بدك حلو؟ يا هاي البوت هاي البوت سلام عليكم جاز جربين وين حاططوه؟ في البوت في البوت ارخى حالك ارخى حالك ارخى حالك سلم نفسك لهم مصيبه البس الجرابين نفس الجرابين هو بيلبس نفس الجرابين ابو جمال لا هاتوا هان اقعد هان قعدوا هان اقعد هان بدك قاعد بدك قاعد هسه ايش اللي قاعدوا هان؟ تعال خذني تعال خذني يا ابو جبه خاطر ارجع ثاني عشان تنفس نص العريس نعمل عدة معنا والله فكره حلوه والله عدت اسمع والله سلام على زمان الناس تتجوز اذا فيها زي عادي وجهك احمر دكتور بقول لك من زمان اتدلع زي هيك هو من زمان مش متجوز لا فكره الجواز كويس يا راجل بقدر يكرر هاجم
اللي سلم يضل واللي ما سلمش يلا يا شباب يلا يا شباب نضغى جاكين نضغى جاكين نضغى جاكين يلا نام على يمك نام على بطنك يلا يا ولاد يا ولاد اطلع يا ولاد اطلع يا يا
باقي مدعوات تعرفوش انتم يلا عم وين مدعوات ما يقولوا حالي بحكي يا عريس يا ابو الحطه ويا عريس يا ابو الحطه يا عريس يا ابو الحطه وين زايد هالبطل وين زايد هالبطل وين زايد هالبطل وين زايد هالبطل ويا عريس يا ابو العقال يا عريس يا ابو العقال ويا عريس يا ابو العقال يا عريس يا ابو العقال وين زايد هالغزال وين زايد هالغزال وين زايد هالغزال وين زايد هالغزال قميصي قميصي يا احمد قميصي قميصي قميصي
العريس المنتظر ابو شامل، العقب عند ابو شامل، صور العقب عند ابو شامل. لا تهتم ويا ابو شامل لا تهتم ويا ابو شامل لا تهتم، رجالك جرابين الدم، رجالك جرابين الدم، رجالك جرابين الدم، رجالك جرابين الدم. يا عبادي هات هات يا عبادي هات هات ويا عبادي هات
نادى الشباب تعالوا يا ابرز يا عم وقف عشان نانا نقول له ايه يعني كل التحيه وكل السلامات من نانا. عايز نقول له ايه احلى 100 ورده. انا عايز نقول له ايه الناس بتضرب اهلي معانا نايل معانا نايل طلعنا المريخ كل السلامات للغالي نائل العريس حماد. يعني 100 ورده منورين. وهنقول له ايه؟ هنقول له العريس ايه؟ عمرك راجل جدع متربي وليك احلام. احلى حاجه في الدنيا هي حب الناس. عشان ابو يزن هنقول له ايه؟ مش العريس من اخر الشارع هنقول له ايه؟ مش سامع كلمه على عشان ايه؟ هنقول له ايه؟ مش سامع كلمه ايه؟ عمرك راجل جدع. احلى حاجه في الدنيا احلى حاجه في الدنيا هي ضد النية. مبارك مبارك.
الحطة